السلام عليكم. اليوم غنشوفو السيكل دو كريبس في بيوشيمي ميتابوليك، وهذه كيحتاجوها حتى في الميكروبيولوجي اس في اي اس اس. المهم نكملو. قلنا باش الجليكوز، كنا الحصة اللي جازت او الفيديو اللي جاز كنا عملنا الجليكوليز وعملنا نيوغليكوجينيز، وكذلك عملنا البانتوز فوادو بانتوز فوسفات، وكذلك شفنا بعض الريغيلاسيون، شفنا الريغيلاسيون ديال غليكوليز اي نيوغليكوجينيز. واليوم غنشوفو السيكل دو كريبس. السيكل دو كريبس باش كتبدا؟ قلنا البيريفات ملي وقع الديغراداسيون ديال الجليكوز من البيريفات، هاد البيريفات شنو كيوقع له باش يدخلنا في السيكل دو كريبس؟ حتى هو كيديغرادا، كيرجع اسيتيل كوا، كيرجع اسيتيل كوا باش بواحد ا تي بي كونسومي، واحد ا تي بي كيتكونسوما، كرجعنا ا دي بي زائد بي اي، باش من لونزيم اللي دخلنا هنايا دخلنا لونزيم بيريفات كاربوكسيلاز. لان خرجنا واحد سي او 2 وربحنا واحد ان ا دي اش بلس. وكذلك هنا كيدخلنا كوا سي اش باش كيرجعنا اسيتيل كوا، اش كتحيد كترجع سي كوا سي اش 3 و سي او كوا. هاد الاسيتيل كوا غيدخلنا في السيكل دو كريبس. هنايا عاد بدانا السيكل دو كريبس. واحد الموليكيل ديال البيريفات قلنا يرجع اسيتيل كوا. المهم ما علينا، اسيتيل كوا يرجع لنا السيترات. شمن الانزيم يدخلنا هنايا؟ سيترات سانتاز. هاد المرحله هذه كتكون ايريفيرسيبل، غير رجعيه، ما كيرجعش هنا، كيمشي سهم واحد. لان باش يعيب لنا الديغراداسيون، باش يعيب لنا السيكل دو كريبس، ما هاد الرياكسيون ما كيرجعش، ايريفيرسيبل. قلنا سيترات سانتاز. من بعد هاد السيترات سانتاز غيرجعنا الاكونيتات، سيز اكونيتات. المهم اكونيتات شمن الانزيم يدخلنا هنايا؟ اكونيتاز. غيخرج لنا الماء، ماشي مهم. اللي مهم هو الانزيم اكونيتاز. قلنا هاد اكونيتات، هاد موليكيل دو اكونيتات غيرجعنا ايزو سيترات. اكونيتات ايزو سيترات. شمن الانزيم يدخلنا هنايا اللي اسمه هو اكونيتاز. نفس الانزيم في دوزيام رياكسيون، نفس الانزيم في تروازيام رياكسيون. من ايزوسيترات ن سيتوغليتارات، الفا سيتوغليتارات. شمن الانزيم يدخلنا هنايا باش يعدلنا من ان ادي بلس الى ان ادي اش، يعني اختزال ان ادي اش بلس. شمن الانزيم هذا؟ هو ايزوسيترات دي شيدروزيناز. وكذلك غيوقعنا واحد خروج ديال سي او 2. خرجنا هنايا سي او 2، كذلك هنا خرجنا سي او 2. عليها هنايا ايزوسيترات دي شيدروجيناز. من بعد هاد الفا سيتوغليتارات غيرجعنا سيكسينيل كوا، باش غيخرجنا واحد سي او 2، وكذلك اختزال ديال ان ادي بلس الى ان ادي اش بلس. شمن الانزيم يدخلنا هنايا؟ سيتوغليتارات دي شيدروجيناز. هذا اللي عدلنا، هاد الانزيم هذا هو اللي عدلنا باش يرجعنا من الفا سيتوغليتارات الى سيكسينيل كوا. وكذلك كيدخلنا هنايا باش كيرجعنا هاد القوه هاديه، كيدخل هنايا قوه سي اش. نكملو. شمن رياكسيون دابا حنايا؟ من 6 دابا وصلنا 6. رياكسيون 6 اللي غيوقعنا من موليكيل سيكسينيل كوا غيرجعنا سيكسينات. هاد السيكسينات وهنايا غنربحو واحد ا تي بي، يعني ا دي بي غترجعنا ا تي بي، غيدخلنا طبعا بي اي والفوسفات، فوسفور. من سيكسينات
من السكسينات. وهذا الانزيم هذا اللي قامنا بسكسينيل كوا الى السكسينات هو سكسينيل كوا سانتاز. ومن السكسينات الى فيمارات اش من الانزيم عاد دخلنا هنايا سكسينات ديشيدروجيناز. وعاد ربحو هنايا اف اد دي بليس الى قد رجعنا اف اد دي اش 2 يعني اختزال اف اد دي اش 2. من بعد من الفيمارات الى مالات. مالات اش من الانزيم عاد دخلنا هنايا في الرياكسيون 8 هو فيماراز. ومن المالات الى اوكسالو اسيتات عاد دخلنا الانزيم مالات ديشيدروجيناز. وكذلك اختزال ان اد دي بليس الى ان اد دي اش بليس. وهكذا غتكون قد العمليه عالدور يعني السيكل دو كريبس هيدا عاد عاود اوكسالو اسيتات الى سيترات. كذلك عاود يدخلنا هنايا شنو قلنا يدخلنا هنايا اسيتيل كوا في السيكل دو كريبس. صافي هادوما واحد 10 ديال الرياكسيون في السيكل دو كريبس. وشني ربحنا 3 ديال ان اد دي اش بليس، واحد اف اد دي، وربحنا واحد ا تي بي. وخرجوا شحال د سي او 2 خرجوا 3 ديال السي او 2 خرجوا هنايا في السيكل لا السيكل دو كريبس بوحده خرجوا غير جوج. ولكن ملي كنضربوها في جوج ديال الموليكول ديال حيت عندنا هنا دو موليكول ديال البيريفات اذا ضربنا في جوج يعني غيكون عندنا جوج 4 ديال سي او 2 وغيكون عندنا جوج ديال ا تي بي وغيكون عندنا جوج ديال اف اد دي اش بليس وغيكون عندنا 6 ديال ان اد دي اش بليس. قلنا دابا غنشوفوا الريغيلاسيون ديال هاد السيكل دو كريبس. عندنا هنايا لخصتها هنايا. عندنا اول ريغيلاسيون النيفو ديال بيريفات ديشيدروجيناز هنايا من لهنا لهنا. شنو غيوقعنا هنايا؟ الانيبيتور اللي يعني ستوب ديال الانزيم يعني هاد الانزيم هذا بيريفات ديشيدروجيناز غيوقع له ستوب باياش ب تي بي لان ا تي بي اذا كانت ا تي بي عندنا كونتيتي كبيره هي كترجع انيبيتور. وكذلك ان اد دي اش بليس كيكون انيبيتور. و اسيتيل كوا اذا كان عندنا بوفره يعني بزاف حتى هو كيكون انيبيتور. اما اكتيفاتور ملي كيكون عندنا ا ام بي شويه يعني ا ام بي بزاف وكيكون عندنا ان اد دي بليس بزاف وكوا سي اش بزاف. هادوما الا كان عندنا كونتيتي كبيره كيكونوا اكتيفاتور لان علاش غيكونوا اكتيفاتور؟ لان عندنا سبستونس ديال بيريفات باش ديغرادا ن اسيتيل كوا كيكون عندنا بزاف الكونتيتي ديالو بزاف يعني السبسترا كتكون بزاف. دونك هادوما كيكونوا عاليين الكونسونطراسيون ديالهم عاليين عليها كيعدلوا لنا اكتيفاتور. وعلى العموم ان هادوما هما اكتيفاتور. ما علينا دابا نشوفوا ريغيلاسيون ان نيفو دو سيترات سانتاز. انيبيتور هو كيكون عندنا ا تي بي و سكسينيل كوا و ا تي بي لان انيبيتور لان حنا اصلا عندنا بزاف ديال ا تي بي معنا ما نعدلو بيريفات ديغرادا ولا شنو اسمو كنوقفوا الرياكسيون صافي ا تي بي كيكون عندنا بزاف و سكسينيل كوا كيكون عندنا بزاف هادوما كيوقفوا لنا الرياكسيون فاياش في الانزيم سيترات سانتاز هو هذا هنايا ها هو سيترات سانتاز هو هذا السيترات سانتاز هذا الانزيم هذا كيوقع له انيبيتور يعني كيوقفوا ا تي بي كتوقفوا وكذلك سكسينيل كوا و اكتيفاتور عندنا ا دي بي. الا كان عندنا ا دي بي بزاف كيكون عندنا هذا اكتيفاتور دونك الانزيم كيتاكتيفا وكيكملنا الرياكسيون. نيفو دو لا ايزوسيترات دي هيدروجيناز هذا
هاد الانزيم هذا شني الانيبيتور ديالو هو ان اد دي اش اش بلس اي ا تي بي. وقلنا كذلك عندنا النيفو دو لا الفا سيتوغليتارات دي سيتروجيناز عندنا انيبيتور ديالو ان اد دي اش اش بلس اي سكسينيل كوا. وطبعا اكتيفاتور كيكون ا تي بي، وكيكون بعض الموليكيل اللي عاد ديغرادي. مثلا شمن الموليكيل اللي عاد ديغرادي هي هذه مثلا هذه. الا كان عندنا الكونسونطراسيون ديال ايزوسيترات بزاف غيكون عندنا اكتيفاتور، حيت عندنا بزاف ديال كونتيتي ديال ايزوسيترات، دونك غيوقع لنا اكتيفاتور. كل ما كان عندنا بزاف ديال كونتيتي د سبسترا اللي عاد ديغرادا كيكون عندنا تماك الاكتيفاتور. صافي هادشي هذا هو الملخص، وهادشي هذا هو المهم. ونتلاقاو في الدرس اللي ماجي ان شاء الله. وطبعا السيكل دو كريبس هذه السيكل دو